يلا نكسر كام مليون. انت اكيد سمعت الجمله دي قبل كده في فيلم حنف القبه، بس في الواقع دي خطه تسويقيه بعقول مهلبيه. ناس كتير جدا في السوق بيبقوا منافسين للعملاء بتوعي، بيعملوا حاجه في منتهى الدهاء. بيعمل ايه؟ مثلا وليكن هو شغال في 20 براند، بيجيب براند او اتنين او ثلاثه من البراندات دي ويكسر سعرهم لدرجه انه بينزلوا تحت سعر الجمله. بعض المصانع لو شافوا المشكله زي ديت موجوده بيكلموه بالفعل وبيلغيها، لكن في مصانع تانية مش بيبقى فارق معاها، هو فارق معاهم هو واخد منهم قد ايه او حارق منهم قد ايه. فبيبتدي ان هو ينزل سعر القطعه اقل من سعر الجمله، وده طبعا حاجه بتضرب السوق. في ناس يقول لك دي منافسه غير شريفه. في الواقع انا مش شايف ان هي منافسه غير شريفه ولا حاجه. ايه المشكله يعني؟ بدل ما انا استثمر 100 ولا 200 ولا 300 الف جنيه في الماركتنج او حتى رقم اكبر من كده، انا ممكن اخسر رقم اقل من ده في الجمله بتاعه البضاعه بتاعتي، وساعتها هجذب ناس تانيين. بس في الواقع هو بيعمل حركه كمان اكثر دهاء معاها، ان هو بيخلي بقيه البراندات ممكن تكون اغلى من سعرها في السوق. فحضرتك لما بتيجي تشتري بتيجي علشان تشتري البراند او الاثنين او الثلاثه اللي هو اوريدي مكسر سعرهم، فبتاخد بالك كمان ان في براندات تانية فبتشتري بالمره. فالواقع هو مش خسران، في الواقع انت بتكون عوضت الخساره اللي هو خسرها في البراندات دي في المكسب اللي هو حاطه في البراندات التانية. فهو في الاول وفي الاخر هو مش خسران، هو جذبك بطريقه فيها دهاء كبير جدا علشان تشتري منه. المشكله هنا مش فيه هو، المشكله في المنافسين بتوعه، ما بيعرفوش يواكبوا ويفضلوا يلوموا بقى الظروف والزمن، ويقول لك ده بينافس منافسه غير شريفه، ده بيكسر الاسعار، ده بيكسر وبيعمل وبيعمل. لو مش هتقدر تعمل زيه، في كذا حل تاني.